المونتاج يا ربي غادي نحطو لكم بهاد الطريقة باش تفهموني اشنو كنقول. هاد الوصفة ديال الصين، ديال الشينوا، والله يا اختي ما كنحلفش وانا كنت صايمه، ربي شاهد عليا بانها فعاله وممتازة. الناس اللي عندهم البرد، يعني ضربك البرد، عندك نزله ديال البرد، عندك نزله ديال السخانه، عندك الكحه، كتحل القصبات الهوائية، الشعب الهوائية اللي عندك في الصدر كتحل، كتخلصي من هاد البرد وهاد النزله اللي جاتك. كنتي عارفه في هاد الجو يعني اغلب الناس مرض، قلت ننفعك بهاد الوصفة. بارطاجيو لايكاتكم تعاليكم، احتفظي بالفيديو لانك غتحتاجي ليه. يلا نبداو على بركة الله. ناخذ هاد نص الكاس كافي. هنايا عاد تاخدي سكنجبير طري، غادي تحكي منه ما يعادل معلقه صغيرة، غادي ديرها في هاد نص كاس. هنا غادي نشعلو البوطه وغادي نحطو عليها كاسرونه، غادي نكبو هاد نص كاس كامل، نخليوه يفور بحال غادي يفيض الحليب ونحيدوه. هنا الوصفة ديالنا واجدة، غادي نخويوها في هاد الكويس. هنا يا اختي راه الدفاليله، نقولوا بسم الله وغادي نشربوا قدامكم. بسم الله بسم الله. الحمد لله.